يلا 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 تعال انت، انت روح على العربية هناك اقعد واحنا نروح نحاسب ونيجي. اه تمام تمام تمام، تعال معايا تعال معايا يلا يلا بسرعة نخلص الطيب بالك. ايدك بايدي. ايه ده؟ ايه ده يا احمد ده؟ يلا زي ما انت شايف كل كنب العربيات معمول فيه كده. يا نهار اسود، احنا كان ممكن نروح في داهية. لو انت صادق كان ممكن نروح في داهية فعلا لو دفعنا كل الجمارك دي اكتر من ثمنها. بس كان لازم تقول لي يا احمد. كنت هتخاف وترتبك ويبان عليك. انت اصلا لو كنت قلت لي ما كنتش هوافق. عشان كده ما قلتلكش. وبعدين لو انت فاكر ان انا بحب التهريب وغوي يعني، انا عملت كده انقاذ موقف. طب والسواقين دول افرض حد فيهم كان بلغ عنك. لا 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 اطمن، حامد مأمن كل حاجة ما تقلقش. حامد؟ وهو اللي قال لهم يحشوا الهدوم كده في الكراسي؟ ابدا، دول كانوا عايزين يحطوها في البيبان زي العربيه اللي اتقفشت، بس انا قلت لهم لا حطوها في الكراسي عشان كده بيتنا في بورسعيد. يا نهار اسوح، كان ممكن نروح النيابه. لا عمرنا ما نروح النيابه ان شاء الله. ليه ان شاء الله؟ على راسنا ريشه؟ لا هي لسه الريشه ما اتحطتش على راسنا يا ابو حميد، بس علشان كل حاجه باسم حبشي، يعني احنا مالناش دعوه، وهو لو لا قدر الله اتمسك احنا هنعرف نقف جنبه، بس لو احنا اتمسكنا مين هيقف جنبنا؟ ايوه بس انت كده تبقى بتغامر بيه. ويعني جوز اختنا نغامر احنا بيه شويه، هو يغامر معانا شويه ويفوز باللذات كل مغامر. يلا بقى يا جدع انت بقى مش ناقصه. ايه رايك يا سميحه؟ عروسه ايه؟ واحلى عروسه كمان. كمان ربنا ما يحرمنيش منكم ابدا. يبقى هنثبت على كده وما يبقاش ناقصك غير حاجه واحده بس. ايه هي يا بدري؟ لا دي هديه مني ليكي بقى، استني لما اجيبها من الاوضه. ايه هي الحاجة اللي ناقصة ومشغولة عليها قوي كده دلوقتي لما تيجي تعرفي؟ بقولك ايه يا مديحة؟ ايه؟ حبشي ده طلع بيفهم. اشمعنى؟ عشان اختارك زوجة وعروسة، اصلا ما يقدرش الجمال غير اللي بيفهم، وشكلها كده قصة حب قديمة. طب تصدقي بالله؟ لا اله الا الله، اهو حبشي ده اخر واحد في الدنيا دي كلها كنت افكر احبه او اتجوزه. قال على رأي المثل البعيد قريب، والبعيد طلع بيفهم. والله ما حد بيفهم الا انت يا سميحة. انتي عارفة انا مكنتش تخيل ان واحد زي حبشي ده بيعرف يحب اصلا، بس انا بحمد ربنا ان انا عرفت الحب على ايد واحد طيب وابن حلال زي حبشي ده. ايه الشعر ده كله؟ كده بقى تبقى عروسة كاملة متكاملة من مجاميعه، ما ينقصنيش غير الزفة. ربنا يخليك ليا. مبروك يا حبيبتي. الله يبارك فيك. مبروك. ربنا يخليك ليا.